بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم رايحين نديرو كيك كيستيون كونسيرن الكور اللي قريناه كامل واللي درناه على نورمالمون 9 فيديو. هاد الفيديو نقدروا نعتبروه كتلخيص لكاع واش قرينا في لي فيديو السابقين، وراح يوقف عند لي تيتر المهمين في الكور تاعنا واللي لازم نعرفوهم. كون كملنا هاد الكور بلا ما عرفنا بلا ما قدرنا نجاوبوا على هاد لي كيسيون معناتها ما فهمنا والو، ما نقدروش نفوتوا لوطخ كور تاع لي شامبينيون انفيريور. دونك تقدروا تحبسوا الفيديو وبلا ما تتريشيوا تروحوا تشوفوا في الكور ولا تشوفوا لي كيسيون تكتبوهم تسيو ولا غير تقراوهم برك تسيو تجاوبوا عليهم واحد واحد، ما كانش بزاف كان غير 6 ولا. دونك تسيو تجاوبوا عليهم قبل ما تكملوا الفيديو باسكو انا راح نبدا نقرا كيسيون ونجاوب عليه ومن بعد نروح لوطخ كيسيون، ومن بعد باش تعرفوا بلي اسكو جاوبتوا مليح ولا لا. وإلا لقيتوا عرقله في كاش ما كيسيون روحوا للكور وشوفوا الاجابه وين هي، دونك تعرفوا بلي راكم ناقصين في هذاك لو تيتر تعاودوه وتفهموه بيان. باسكو ما جاوبتش على هاد لي كيسيون معناتها ما هزيت والو من الكور وغير عاود راجع. دونك نبداو بالكيسيون الاول. واش يقول برومي كيسيون؟ يقول باللي علاه لو غاني دي فونجي فصلوه وداروه ان غاني ابار وبعدوه على لي زانيمو اي لي فيجيتو. على ما كلاسيناش مع لي زانيمو وعلاه ما كلاسيناش مع لي فيجيتو. حبس الفيديو وسيي ريبوندي ومن بعد ارجع شوف لا ريبونس. في لو كور قرينا جبنا لي شامبينيون مع لي بلونت ودرنا لهم لي بوين كومون ولا ديفيرونس، وجبنا تاني لي شامبينيون مع لي فيجيتو درنا لهم لي بوين كومون لي بوين ديفيرونس. دونك في هاد الكيسيون تجاوبوا على لي بوين دو ديفيرونس، علاه سيباراوهم. دونك الحاجه المختلفه عليهم نبداو علاه سيباراوهم على لي فيجيتو. لي فيجيتو اول حاجه لي شامبينيون عندهم كيتين، فيجيتو ما عندهمش كيتين. عندنا لو شامبينيون لو ريزيرف تاعهم سو فورم دو غليكوجين، لي بلانت لو ريزيرف تاعهم سو فورم داميدون. عندك لي شامبينيون هيتيروتروف وعندنا لي بلانت اوتوتروف. لي شامبينيون l'appareil végétatif تاعهم تال sont des talophytes، mais les plantes كاين talophyte كاين كورموس دونك كورموفيت. وكاين كريبتوغامي. عند لي شامبينيون عندهم غير كريبتوغامي ومي لي بلانت عندهم لي دو كريبتوغامي اي فانيروغامي. دونك لا ريبرودكسيون تاع لي شامبينيون elle est cachée. Par contre les plantes كاين لي كاشي وكاين لي بيان فيزيبل فانيروغامي. اللي حاب يعرف كاع واش معناتو هاد لي موش معناتهم ايتو يشوف لي فيديو السابقين باسكو ما قدرتش نعاود الشرح نتاع كاع هاد لي مو. نروحو الفرق بين لي شامبينيون اي لي زانيمو على بها فصلوهم على لي زانيمو. دونك لي شامبينيون كيما قلنا ابسوربو ترو ابسوربسيون يتغداو باغ ابسوربسيون ويجيبوا كاع لي ماتيير اي لي سبستانس اورغانيك باغ ابسوربسيون. Par contre, les animaux sont des phagocytoses et par ingestion. Les champignons sont immobiles, mais les animaux mobiles. Ou bien sûr, comme on a l'appareil végétatif, les animaux n'ont pas l'appareil végétatif. Ou l'appareil reproducteur مختلفة عند les champignons ماشي كيما عند les animaux. هادو هما les points de différence واللي
فصلوا على حسابهم وعلى أساسهم les champignons على les animaux et les végétaux. Notre deuxième question, l'appareil végétatif d'un champignon. حبس الفيديو سيي تجاوب après ارجع شوف la réponse. L'appareil végétatif d'un champignon, قلنا les champignons sont des thalophytes. Thalophytes, donc appareil végétatif تال. هذا التال زوج انواع، كاين تال فيلامونتو و تال لوفيريفورم ولا اوني سيلولار. دونك كاين تال فيلامونتو mycélium siphoné et mycélium septé ou تال لوفيريفورم ولا اوني سيلولار نفسه. هذه هي لاباغاي فيجيتاتيف كيفاش تقدر تكون عند لي شامبينيون. وقلنا على حساب لي تيب و لي زيكزامبل تاع لي شامبينيون. كل شامبينيون عنده اباري فيجيتاتيف خاصه به. كيما شفنا كاين اللي عندهم ميسيليوم سيفوني، كاين اللي عندهم سبتي، كاين اللي عندهم تاع لو فيريفورم، وكاين اللي في لو سيكل دو في نتاعو تتبدل لاباغاي فيجيتاتيف نتاعو بين تاع الفيلامونتو اي لو فيريفورم. ما عندوش اون سول فورم نتاع لاباغاي فيجيتاتيف. هذه يقولوا لها ديمورفيك selon de morphologie. Notre troisième question, comment se reproduit un champignon lorsque ses conditions de vie sont favorables? Bien sûr, كيما ما نقول حبس الفيديو سي تجاوب après ارجع نشوف la réponse. Comment se produit un champignon lorsque ses conditions de vie sont favorables? Les champignons qui connaissent les conditions de vie favorables et dire la reproduction asexuée. D'accord, la reproduction asexuée. Lorsque ce champignon manque de nutriments, comment continue-t-il sa survie? قلنا دونك كيما قلنا حبسي ولا حبس لا فيديو وحاولوا تريبونديو على هاد الكيستيون ابري ارجعوا نشوفوا لا ريبونس. لا ريبونس تاع هاد لا كيستيون واش هي؟ كي يكون عند شامبينيون دي كونديسيون défavorables, manque de nutriments et tout, يلجأ la reproduction sexuée. يلجأ la reproduction sexuée. يكون عنده manque de nutriments et des conditions défavorables. Quel est le principal élément de reproduction des champignons? Quels sont ces types? حبسوا الفيديو répondez على الكيستيون après ارجعوا تشوفوا la réponse. Quel est le principal élément de reproduction des champignons? Quels sont ces types? أنا نقول بلي le principal élément de reproduction des champignons هما les spores. بس كنتو تفكروا في les cours من قبل قلنا بلي les spores sont très importants, sont des éléments importants pour la reproduction des champignons et pour la vie des champignons. Donc هاد الشامبينيون ديفلوباو une structure تحمي هاد les spores باش تحافظ عليهم bien sûr اللي هي la fructification. Donc les spores هما le principal élément de reproduction des champignons. Quels sont ces types? قلنا بلي كاين selon la reproduction مقسمينهم selon la reproduction هي اللي تهمنا بزاف واللي راح نهضروا عليها من بعد اللي هما دي spores sexués et asexués. وكاين selon l'hydratation. Selon l'hydratation كاين des spores sèches et des spores visqueuses. عندنا selon la reproduction نبدا كاين شرحتهم بيان كاين فيديو سبيسيال نتاع لي سبور برك راني نفكر اون جينيرال مش راح نعاود نشرحهم بلي ديتاي
مي كي قالك سون سي تيب قلنا هادو هما لي تيب تاعهم. ونجيو للسيكسوي و اسيكسوي. في الاسيكسوي كاين دو تيب عند لي شامبينيون انفيريور و دو تيب تاني عند لي شامبينيون سوبيريور. دو هادو اسيكسوي عندي شامبينيون انفيريور كاين سبوروسيستو سبور و عند لي لوردرو دو ميكوراي و هو ايموبيل مي اندوجين. وكاين زوسبور موبيل اندوجين. ومن بعد نروحو لي تيب نتاع لي سبور شي لي شامبينيون سوبيريور. عندك كونيديو سبور اللي هما باباري كونيديوجين نيوفورمي سبور اكزوجين اي تو. وعندنا تالو سبور فيها خمس انواع من لي سبور. الاهم اللي تهمنا بزاف هي اللي بازيديو سبور باسكو من بعد راح نشوفوها في لي زيكزامبل. وعندنا تاني دي سبور سيكسوي. هاد لي سبور سيكسوي فيها تيب واحد عند لي شامبينيون انفيريور اللي هو زيغو سبور. تاني كاين عند الميكورال ناتج على لا سيستوغامي l'union de deux gamétocystes mâle et femelle. وعندنا تاني عند لي شامبينيون سوبيريور لي زاسكوسبور اي لي بازيديو سبور. هادوك عند لي زاسكوميكوتا وهادوك عند لي بازيديو ميكوتا. وهذه هي نورمالمون تاع ليدغاتاسيون ماشي لي تري امبورطون مي سونسي. كاين سبور سيش اي سبور فيسكوز و لي بازيديو سبور من لي سبور فيسكوز. عندك كلاسي سي كارactère de l'appareil végétatif et reproducteur en archaïque et évolué. هذا هو اللي لي فيديو كامل وانا نعاود ونكرر. هذا كارactère archaïque هذا évolué. il faut retenir ça. des caractères archaïques اللي هما mycélium siphonné spore endogène et spore mobile. اللي بالنوار caractère évolué mycélium septé spore exogène et spore immobile. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا فهمتوا واسترجعتوا لي سوفونير نتاع لي فيديو السابقين وان شاء الله تكونوا قدرتوا تجاوبوا على هاد لي كيستيون 100%. بون نقولكم حاجه هادو برك كيلكو كيستيون جبناهم ديبي الوسط لافان نتاع الكور والحوايج اللي فهمناهم. مامش كاع لي كيستيون على كاع الكور وماوش يعني باللي تيتر ولا ما ذكرناش وما درناش عليه هنايا دي كيستيون معناتها موش مهم. نو اللي ركزت عليهم في لي فيديو السابقين كامل ركزوا عليهم. الله غالب مش قادره مش راح ندير دي كيستيون على كاع لي تيتر تاع الكور شفتوا كملناهم ديجا في 9 فيديو. دونك ركزوا على لي كور وركزوا على واش ركزت لكم كيما باغ اكزومبل فركتيفيكاسيون فورم باش تبروتيجي لي سبور ما ذكرناهاش مي لي تري امبورطون. تاني الكلاسيفيكاسيون على واش تبازي الفيلو لونسيان كلاسيفيكاسيون نوفيل كلاسيفيكاسيون على واش تبازي التيب دو فركتيفيكاسيون كيما قلنا. عندك لا نومونكلاتور كي يخلص بميكوتا واش معناتها لو سوغاني اللي كاين الواحد وشكون هو. كي تخلص بميسات وشكون هي ونعرف بلي كلاس. كي تخلص بميكوتينا ميسيتيدي اتسيتيرا. هادو كامل سون تري امبورطون اللي قريتهم لكم كامل تري امبورطون. وان شاء الله كون فهمتوا من اول فيديو نتاع ليكو حتى لهذا الفيديو وقدرتوا تجاوبوا على الاسئله. وش جاي اسهل بكثير ان شاء الله. راح نتعرفوا كاع لي ديفينيسيون. تكونوا فهمتوا كلش. تكونوا فهمتوا واش معناتها هذه وش هو لي اركايك شو لي ايفولوي. تكونوا عرفتوا لي فورم نتاع لاباراي فيجيتاتيف اللي يقدر يكون على حسابها الشامبينيون ونعرفتوا كيفاش يدير لا ريبرودكسيون تاعو. لي تيب دو فيكونداسيون تاني سون تري امبورطون سيرتو اللي اكدت عليهم تاني في لي فيديو. دونك تكونوا عارفين كامل هادو كي نبداو نقراو
نقولوا هذا عنده طالو فيغيفورم نقزو طول هذاك واحد اخر عنده ميسيون سبتي كدا، توليش تسقسي علاه سبتي، علاه لو فيغيفورم، واش معناتها فيغيفورم، واش معناتها بورجونمون، منين جايه بلاصتو سبور، منين جايه كدا. نورمالمون هذوك الكاستيون كاع يحبسوا، تقدر تكمل لي كور تاعك كامل اليز. دونك لا ميكولوجي تري امبورطون. دوكا راح نبداو هاد الفيديو ان شاء الله في لي شامبينيون انفيريور، ومن بعد نروحو لي شامبينيون سوبيريور. وفي لي شامبينيون سوبيريور ان شاء الله راح نديرو فيلوم دي زاسكوميكوتا، ونديرو الفيلوم دي بازيديو ميكوتا. وفي البازيديو ميكوتا تاني كاين بزاف برسك لي كور راح يكونوا بزاف دي فيديو عليه، راح نتعلمو تاني كيفاش نوصفو ان شامبينيون سورتو ميكروسكوبيك ابي ماكروسكوبيك ابي شابو. ومن بعد ندخلو في لي شامبينيون توكسيك ان شاء الله، وبها نكونو كملنا اي كل لا ميكولوجي واش يتعلق بلي شامبينيون ان شاء الله، وندخلو لا سيستيماتيك نتاع لي بلون سوبيريور، بهنا تكونوا عرفتوا كاع واش راح يصرى ان شاء الله. وباذن الله ربي يوفقنا جميعا الى ما يحب ويرضاه. نقولكم على خير، بون كوراج، سلام.